مجموعة أسئلة سريعة تجاوبين عليها بكلمة واحدة. تمام. مستعدة؟ يلا. شوكت تكونين مفيدة للناس؟ كلمة واحدة؟ كلمة واحدة. شنو ممكن أقول كلمة واحدة؟ دائما. دائما مفيدة للناس، يعني حتى لو أنا ما أقدم معلومات مفيدة. لا شوكت؟ دائما أنا مفيدة. الزمن وقت؟ إذا أقول لك دائما. ها دائما. دائما، أنا حتى لو ما مفيدة بمعلومات أو مفيدة بمعنى الكلمة، مفيدة إنه دا أغير mood الناس. تمام. أفضل مكان إلك؟ بلد لو مكان؟ مكان. بحر. أكبر خسارة للإنسان؟ نفسه. أكبر هزيمة بالحياة؟ الفشل. سر نجاح أي علاقة؟ الثقة. أفضل صانع محتوى عراقي؟ شاب. شاب. علي شاكر. أما كبنية يعني. تحياتنا أكيد لعلي شاكر، كان أحد ضيوف برنامجي. وصفي للعائلة بكلمة واحدة. أمان. الله. شي تسوي له delete من الوجود؟ حدد لي شيء شنو مثلا؟ شي تسوي له delete من الوجود؟ نفاق. ملشومة من النفاق. تمام. أفضل صانع محتوى عربي؟ عربي؟ نعم. اكو هواية ما اعرف. هواية، انا انسانه من العراق قبل قلتي لي علي شاكر. العراق لانه احنا ما عندنا هواية صناع محتوى، اكثر شيء influencers، صناع محتوى انا ك YouTubers اقصد. بس كعرب اكو هواية. تقدرين تذكري لي ثلاث اسماء؟ ابو فله، انس واصاله، من بعد؟ الافضل؟ يعني هذول انا اللي اشوفهم الافضل، يعني ما اعرف. تمام. بعد ما اتابع هواية. بعد واحد. احمد ابو الرب. تمام. تحياتنا اكيد لكل الاسماء اللي انذكرت. حلوة هاي الفقرة؟ حلوة اي. حبيتي؟ اي. تمام.